إذا تعريف مجال علم النفس المرضي الإكلينيكي. La psychopathologie est une sous-discipline de la psychologie qui a pour objet l'étude, l'évaluation, le diagnostic, l'aide et le traitement de la souffrance psychique. إذن كترجمة لهذا التعريف، علم النفس المرضي هو المجال الذي يهتم بدراسة كل ما يتعلق بالمعاناة النفسية la souffrance psychique، وبالتالي يهتم بتقييم الحالة النفسية للأفراد وبتشخيص الاضطرابات التي قد يعاني منها الأفراد، وكذلك يقترح مجموعة من العلاجات للحد من المعاناة النفسية لدى الأفراد. وبالتالي يكون موضوع علم النفس المرضي هو دراسة وتحديد كل أنواع المشاكل والاضطرابات التي تعوق الإنسان في ممارسة حياته اليومية بشكل طبيعي. ما المقصود هنا بالطبيعي، بكلمة طبيعي؟ كيف يمكن أن نحدد ما هو الطبيعي، ونقصد به ما هو السليم بين مزدوجتين، وما هو غير طبيعي مرضي في شخصية الإنسان؟ يقول بوردان: dire qu'une chose est normale revient à en indiquer sa conformité par rapport à une norme. بمعنى حسب هذا التعريف يعد مرضاً واضطراباً كل سلوك خارج عما هو مألوف ومعتاد في مجتمع ما وفي ثقافة ما، وسنعود إلى ذلك فيما سيأتي. إذن في هذا المحور أو في هذا المجال سنقف عند بعض الأمثلة لاضطرابات الشخصية، ونحدد من خلال هذه الأمثلة بعض الأعراض التي قد يعاني منها الأفراد والتي تختلف من اضطراب إلى آخر. لكن قبل ذلك سنقف عند تحديد مفهوم الشخصية في سلايد 11 الصفحة أو اللوحة 11. تتضمن الشخصية 3 عناصر أساسية تشكل جوهر الإنسان، هي الأفكار، الأحاسيس والانفعالات والسلوك. إذن هذه المظاهر الثلاث هي التي تشكل شخصية الإنسان. كيف أفكر، بماذا أشعر في مواقف مختلفة، وكيف أعبر عن شعوري وعن أحاسيسي وعن أفكاري، وكيف أتصرف في مواقف مختلفة. إذن كل فرد منا يتميز عن الآخر ويختلف عنه في التفكير، في الإحساس وفي السلوك، وهذا ما يحدد شخصية كل واحد منا ويميزها عن الآخر، عن شخصية الآخر. سلايد 12. ما هو سبب الاختلاف في الشخصية بين الناس؟ طبعا هناك عدة أسباب، أهمها أو يمكن أن نصنفها ضمن عاملين أساسيين: العوامل الوراثية والبيئة. ونقصد بالبيئة هنا المحيط الذي نشأ فيه الفرد. فبالتالي سلوك الفرد وأفكاره وأحاسيسه تؤثر فيها أو تشكلها العوامل الوراثية أو تتحكم فيها العوامل الوراثية من جهة، وكذلك العوامل البيئية، مما يجعل هذا الفرد شخصا متفردا ومتميزا عن الآخر. وتحدد هذه العوامل معالم شخصية الفرد بمجموعة من الخصائص والسمات التي تصاحبه طول عمره. وهنا نتحدث عن خاصية من خصائص الشخصية اللي هي الثبات. سأقدم مثالا يشرح هذا المفهوم ديال الثبات، وكذلك العناصر التي تكون شخصية الفرد. المثال الذي سقته هنا، عندما نقول مثلا أحمد شخصيته عدوانية،
لماذا نقول على أن أحمد عدواني؟ هو عدواني لأنه في معظم المواقف يتصرف بعدوانية، يفكر بعدوانية، انفعاله يكون عدوانيا، وسلوكه كذلك يكون عدوانيا. وبالتالي عندما تتكرر هذه المظاهر العدوانية في سلوكه وفي تصرفاته وفي تفكيره، أسلوب تفكيره وطريقة تفكيره، إذا عندما تتكرر تصبح ثابتة، وبالتالي كتصبح الشخصية ديالو تتسم بالثبات اللي هو العنصر ديال اللي كيشكلنا العنصر ديال العدوانية. سلايد 13. ما هو الفرق بين الشخصية السوية والشخصية المضطربة؟ فعلا هذا مشكل طرح بحدة على العلماء، ووجدوا صعوبة في تمييز بين السواء، مفهوم السواء ومفهوم الاضطراب. هذا هو ما جعلني في اللوحة السابقة أضع كلمة السواء بين مزدوجتين. لماذا؟ لأنه حسب العلماء، الجملة هنا، اختلف العلماء في تحديد معنى السواء لارتباط هذا المفهوم بعوامل اجتماعية وثقافية. فنجد مثلا سلوك معين يكون مقبولا في بعض المجتمعات والثقافات، وبالتالي يعد سلوكا سويا، بينما إذا أتينا بهذا السلوك في مجتمع آخر وفي ثقافة أخرى يعد سلوكا مضطربا، سلوكا خارجا عن النورم اللي تكلمنا عليها قبل قليل. هو سلوك شاذ وغير سوي في مجتمعات وثقافات مغايرة. وهنا قدمت مجموعة من الأمثلة. مثلا شرب الخمر هو سلوك سوي اجتماعي، وسلوك اجتماعي سوي في مجتمعات معينة وغير سوي في مجتمعات أخرى. ختان الذكور كذلك هو سلوك سوي في مجتمعات وغير سوي في مجتمعات أخرى. ختان الإناث هو أيضا سلوك قد يكون سوي في بعض الثقافات، لكنه غير سوي في ثقافات أخرى، إلى غير ذلك من الأمثلة. إذا هذه السلوكات، هذه النماذج من السلوكات التي قدمتها هنا هي سلوكات سوية ومضطربة في آن واحد. لماذا؟ لأن هي سوية في ثقافة، في مجتمع، ومضطربة حسب ثقافة أخرى ومجتمع آخر. إذا لكي يخرج العلماء من هذا المأزق، لأن في الواقع خصنا نحددوا عندما نتحدث عن الشخصية المضطربة والشخصية السوية، خص يكون نفس المفهوم ديال السواء وديال الاضطراب عند كافة العلماء أينما تواجدوا في كل المجتمعات وفي كل الثقافات. بالتالي للخروج من هذا المأزق حاول العلماء تحديد صفات ومعايير للشخصية السوية. فالشخصية السوية هي الشخصية القادرة على تحقيق ما يسمى بالتوافق النفسي. والتوافق النفسي نوعان: هناك توافق ذاتي وتوافق اجتماعي. التوافق الذاتي هو كل ما يتعلق بي أنا كفرد وبأحاسيسي وبشخصيتي، غادي نسوق بعض الأمثلة. والتوافق الاجتماعي هو أنا في علاقتي بالآخر، كيف أتفاعل مع الآخر وأتعامل مع الآخر. إذا بعض سمات التوافق الذاتي نجد من بعض هذه السمات الشعور بالسعادة والرضا عن النفس، وهو شعور أساسي جدا لكي يكون هناك توافق ذاتي. هناك العديد من الأشخاص لديهم كل شيء، لديهم المال، لديهم الصحة، لديهم عمل، لديهم بيت، لديهم أولاد، لكنهم غير راضون، دائما كيكونوا في واحد الحالة ديال التذمر وفي الحالة ديال الشكوى إلى غير ذلك، فليس لديهم واحد النوع من التوافق الذاتي. أيضا الثقة بالنفس وتقدير الذات هي من سمات التوافق الذاتي. عندما يكون الشخص واعي ببعض النقائص وببعض العيوب في شخصيته أو في مظهره، لكن رغم ذلك هو سوف لا نقول يتغاضى عن هذا النقص، وإنما يحاول أن يعدله أو يحسنه أو يطور هذا النقص، ولكن في نفس الوقت هو يحاول أن يبرز كل الخصائص الإيجابية في شخصيته، ما يميزه عن الآخر بشكل إيجابي.
وبالتالي هنا هاد الشخص هذا هو اللي كتكون عنده واحد النوع من الثقة في النفس ونوع من تقدير الذات. بالفعل كنقول أنا عندي بعض النقص في واحد الجانب، ولكن عندي أشياء أخرى كثيرة جدًا أتميز بها أعتبرها نقط إيجابية في شخصيتي. إذن هذا أيضًا يدخل من ضمن سمات التوافق الذاتي. لدينا الشعور كذلك بالحرية في اتخاذ القرارات والتخطيط للحياة، هي نقطة أساسية في الإحساس بالتوافق الذاتي. وأيضًا لدينا استغلال الإمكانات الذاتية في مواجهة المشكلات وحلها بدلًا من الهرب. مجموعة من الأشخاص في أول مشكل يواجهونه يهربون بشكل أو بآخر، يمكن يكون الهروب بمعنى الهروب بالفعل، وكيكون الهروب إما مثلًا عندما نكون أمام مسؤولية كبيرة جدًا نهرب إلى المرض النفسي وبعض الأمراض النفسية أو الاضطرابات الأخرى، هذا نوع من الهروب أيضًا. إذًا لا يمكن أن نحقق قدرًا من التوافق الذاتي إذا لم تكن لدينا الإمكانات لمواجهة المشاكل والصعوبات التي نواجهها في حياتنا اليومية وهي أمر طبيعي. أيضًا النقطة الأخيرة ضبط الانفعالات السلبية الهدامة كالخوف والقلق والعدوان. الخوف والقلق والعدوان هي انفعالات طبيعية نشعر بها في مواقف في عدد من المواقف الاجتماعية التي نتعرض لها، وبالتالي هناك أشخاص اللي الخوف يكبّلهم، ما كيبقاش عندهم القدرة على أنهم يواجهوا المواقف ديال الخوف، وبالتالي كنلاحظوا على أنهم إما كيهربوا كيف قلنا قبل قليل، أو أنهم كيخضعوا لداك المواقف ديال الخوف، أو كيتجنبوا قدر الإمكان كل الأشياء التي قد تؤدي إلى مواجهة الآخر خوفًا منه إلى غير ذلك. فبالتالي أو العكس كيكونوا مجموعة ديال الأشخاص اللي عندهم مثلًا واحد السلوك عدواني تجاه كل مشكل يواجهونه يتصرفون بعدوانية تجاه إذًا هؤلاء الأشخاص كتكون عندهم واحد ضعف في ضبط الانفعالات، ضعف في ضبط الانفعالات السلبية الهدامة. إذًا خصنا نشتغلوا على ذواتنا من أجل التحكم في انفعالاتنا أثناء مواجهة مواقف مختلفة. إذًا هذه بعض النقاط التي تحدد سمات التوافق الذاتي. بالنسبة للتوافق الاجتماعي يتحدد في النقاط التالية: لدينا أولًا الشعور بالسعادة مع الآخرين. مجموعة من الأشخاص كيفضلوا يكونوا بوحدهم، لا يرغبون في التواجد مع الآخرين، وكل ما تواجدوا مع الآخرين يشعروا بواحد النوع من الضيق ومن القلق ومن التوتر، وكيسرعوا في إنهاء هذا الموقف اللي يجبرهم أنهم يكونوا مع الآخر. إذن هؤلاء الأشخاص ميمكنناش نقولوا على أن عندهم توافق اجتماعي. كذلك النقطة الموالية هي الالتزام بالأخلاقيات المجتمع وبقوانينه. لكي أكون أو أشعر بالسعادة مع الآخر يجب أن أحترم الآخر وأحترم المعايير الاجتماعية والأخلاقية اللي كتضبط واحد المجتمع، وبالتالي إلا ما كنتش عندي القدرة على احترام هاد الأخلاقيات ديال المجتمع وعلى الالتزام بقوانينه الاجتماعية كذلك، فهنا غادي ندخل في واحد النوع من الصراع مع الآخر، في واحد conflit مع الآخر، وهذا الصراع غالبًا ما كيكسّر داك التوافق الاجتماعي. أيضًا كما قُلت احترام القيم الاجتماعية، كذلك مسايرة ومواكبة التغيرات الاجتماعية والأساليب الثقافية السائدة، بالتالي تيخص هنا الشخص يتميز في شخصيته بواحد النوع من المرونة في التعامل مع المحيط. أيضًا لدينا المشاركة في النشاط الاجتماعي والتفاعل الاجتماعي السليم، وكذلك القدرة على ربط علاقات ناجحة والقدرة على الحفاظ عليها، لأن يمكن لي نخلق علاقات ناجحة، عندي أصدقاء هنا وأصدقاء هنا، ولكن في العمل في خارج العمل إلى غير ذلك، لكن سرعان ما كندخل في واحد الشجار مع هاد الأصدقاء وكنكسّر داك الروابط ديال الصداقة. إذًا خصني نتعلم كيفاش نربط علاقات ناجحة، وكذلك يجب أن أتعلم كيف أحافظ على هذه العلاقات. أيضًا من ضمن سمات التوافق الاجتماعي كتدخل واحد النقطة أخرى
اللي يمكننا نعتبرها ضمن سمات التوافق الاجتماعي هي التوافق في المجال المهني. إذًا وبالتالي هنا تيخص هنا يبرز لنا واحد النوع من الذكاء الاجتماعي، الذكاء الاجتماعي اللي كيخول لي أنني نتعامل في مجال العمل ديالي بواحد النوع من الذكاء، واحد النوع من الذكاء اللي كيخليني تكون عندي مكانة ديالي في المجال ديال العمل، وكنحترم فيه الزملاء وكيحترموني بدورهم، وكنحترم رئيس العمل وكيحترمني بدورو، وبالتالي كيمكن لي في إطار التعامل ديالي مع الزملاء ومع الرئيس ديالي أنني نعبّر على وجهة نظري بكل احترام حتى ولو كنت كنختلف معاهم، إذًا كيمكن لي نعبّر على وجهة النظر ديالي بكل احترام و إذًا انطلاقًا من هذه المكونات لمميزات الشخصية السوية، يمكن أن نعرّف الشخصية المضطربة على أنها الشخصية العاجزة عن تحقيق التوافق النفسي بنوعيه الذاتي والاجتماعي، وتتجلى مظاهر الاضطراب لدى الفرد على مستوى أفكاره، على مستوى عواطفه، وعلى مستوى سلوكاته. بالنسبة للاضطراب على مستوى الأفكار تكون أفكار غريبة جدًا، تتبادر إلى ذهن الفرد المصاب بالاضطرابات أفكار غريبة غير سوية. بالنسبة للعواطف ديالو كذلك كتكون يا إما متبلدة أو حادة أو غير مناسبة للموقف، يعبّر عن عن انفعالاته. مثلًا موقف يتطلب الحزن هو غادي يعبّر عليه بواحد الانفعال ديال الفرح أو ديال الضحك، كتجيه هستيريا ديال الضحك إلى غير ذلك. كذلك الاضطراب كيكون على مستوى السلوكات اللي كتكون عبارة عن تصرفات غير طبيعية، غير سوية، غير معتادة في المجتمع. إذًا فالشخصية المضطربة هي شخصية لديها اضطراب على مستوى الأفكار، على مستوى الأحاسيس، وعلى مستوى السلوك. إذًا في slide 16 بعض اضطرابات الشخصية والأمراض العقلية التي يعرفها الدليل التشخيصي والإحصائي للاضطرابات النفسية في نسخته الخامسة. إذًا هذا الدليل عبارة عن ما يسمى بلا بيبل ديال لي psychiatres et les psychologues. لماذا؟ لأنه يعتبر المرجع الأساسي. هناك مرجع آخر، مرجع فرنسي، هناك مرجع آخر، لكن هذا هو المرجع الأساسي الذي أصدرته جمعية الطب النفسي الأمريكية، وهو المرجع الأول في العالم في تصنيف الأمراض النفسية والعقلية. إذًا le DSM Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders في صيغته الخامسة. في هذا الدليل كما قلت هناك تحديد لمجموعة من الأمراض ومن الاضطرابات النفسية والعقلية، يعمل هذا الدليل على تصنيف هذه الأمراض وعلى تحديد أعراض هذه الأمراض. إحنا سنقف فقط عند بعض الأمثلة التي أخذتها من هذا الدليل، وغادي نوقفوا على بعض الأعراض ديالها. أول اضطراب غادي نوقفوا عليه هو ما يعرف باضطراب أو بالشخصية البارانويا أو الشخصية الاضطهادية la personnalité paranoïaque. إذًا من أعراض هذه الشخصية ما يلي: الشخص المصاب بهذا الاضطراب أو البارانويا لديه حساسية مفرطة تجاه المواقف المحبطة، بمعنى أنه شخص لا يتقبل الفشل إطلاقًا. هو شخص تتسلط عليه أفكار اضطهادية، هذا هو من هنا جاية التسمية ديال الشخصية الاضطهادية. الأفكار الاضطهادية تجاه المحيطين به. بمعنى ماذا نقصد بالأفكار الاضطهادية؟ بمعنى أن هذا الشخص لديه إيمان عميق بأن كل الأشخاص المحيطين به يريدون به السوء، وبالتالي يضطهدونه. كذلك هذا الشخص نلاحظ أن أو من بين الأعراض التي نلاحظها عند هذه الشخصية هو الغلو في تقدير الذات والشعور بالغرور والكبرياء. هو شخص اللي دائمًا كيتباهى بأن لديه
كفاءة عالية، لديه ذكاء خارق، وبأنه كيقدم مهام عظيمة وجليلة للإنسانية، ولكنه كثير التذمر والشكوى من عدم تقدير الناس له ولقدراته ولكفاءته، رغم كل المجهود اللي كيقوم به هو حسب اعتقاده بأنه كل ما يقوم به ينقذ الإنسانية ويفيد الإنسانية، لكنه في المقابل عندما لا يلقى واحد le retour بالنسبة للآخر، داك نظرة الإعجاب ربما أو التنويه بكل ما يقوم به، فهو كيشعر بواحد التذمر، وبالتالي كتبدا الشكاوى، كيشكي باستمرار من عدم تقدير الناس له ولقدراته وكفاءته. أيضًا من بين الأعراض اللي كنلاحظوها عند هاد الشخصية هو الحذر والتوجس وعدم الثقة في الناس، حتى المقربين منه، كيمكن يشك حتى في الزوج والزوجة وفي الأبناء، كيمكن له يشك في الأم وفي الأب ديالو في الإخوة بأنهم يريدون به السوء، كذلك الشك في نوايا الآخر وفي إخلاص الزوج أو الزوجة أو المقربين إلى غير ذلك من الأعراض. فوالا، هذه بعض أعراض الشخصية البارانويا la personnalité paranoïaque. سلايد 18 الشخصية المضادة للمجتمع أو الشخصية السيكوباتية la personnalité dissociale ou psychopathique. من أعراض هذه الشخصية ما يلي: عدم تقبل القواعد وانتهاك القوانين، هذه الشخصية غير قادرة تماما على الامتثال للمعايير الاجتماعية، كل ما هو قانون، كل ما هي قاعدة تكسرها، وبالتالي غادي تلاحظوا معايا على أن الشخص ما يمكنلوش يعيش داخل المجتمع مع أشخاص مع جماعات مثلًا، هو شخص مثلًا هاد الأعراض اللي كتظهر حتى في مرحلة ديال الدراسة، بما أن التلميذ كيذهب إلى المؤسسة التربوية، المؤسسة التربوية عندها قوانين داخلية يجب على التلاميذ احترامها، وهو لا يحترم هاد القوانين الدراسية، وبالتالي هو الشخصية اللي في الغالب كنوجدوا على أنه ما عندوش دراسات عليا، ما كيستمرش في الدراسة ديالو. أيضًا هي شخصية عدوانية وعنيفة جدًا، إذن كل السلوكات ديالو كتكون عدوانية وعنيفة، يعتدي على حقوق الناس وعلى ممتلكاتهم، هو شخص مخادع وكاذب، عنده ذكاء وعنده ذهاء، ليس أكثر من الذكاء، هو عنده ذهاء، لأن الذكاء يوظفه فيما يؤذي الآخر، وبالتالي من أجل بلوغ الأهداف ديالو، وبالتالي فهو ذهاء. هو شخص كذلك متهور وطائش واندفاعي، لا يبالي بسلامته أو بسلامة الآخرين. هو شخص أناني يسعى فقط إلى تحقيق رغباته وإشباع حاجاته دون أن يهتم بمشاعر الآخرين. إذا كيمكن له يوظف الآخر حتى ولا كان هذا الآخر قريب له، الأب والأم ديالو، باش يمكن له يوصل لواحد الهدف، يمكن له يوظف كل الأساليب اللي غتخليه أنه يوصل لهذا الهدف، حتى ولو كانت هذه الأساليب سوف تؤذي الآخر، لا يهمه. هو شخص فاقد للشعور بالمسؤولية الأسرية والمهنية والدراسية، ميمكنلوش يتحمل المسؤولية. هو شخص يشعر بالإحباط بسرعة ويغضب بحدة، عندما يشعر بالإحباط بمعنى عندما يتعرض لمواقف لا يستطيع فيها أن يحقق أهدافه وأن يصل إلى أهدافه، فردة فعله كتكون شديدة الغضب وشديدة العدوانية. أيضًا من أعراض هذا الاضطراب هو غياب الشعور بالذنب وعدم استخلاص العبرة من العقوبات. كيمكننا نخطئوا، كيمكننا نرتكبوا مجموعة من التصرفات العدوانية، لكن كتجي واحد اللحظة اللي كنراجعوا فيها أنفسنا ونتراجع وكنشعروا بالندم، وكنحاولوا ربما نصلح ما يمكن إصلاحه. لكن بالنسبة للشخصية السيكوباتية ليس لديه هذا الشعور بالذنب ولا يستخلص العبرة من العقوبات. في سلايد 19 الشخصية الهستيرية la personnalité hystérique. من أعراض هذه الشخصية الحاجة الملحة لأن يكون موضوع الشخص بمعنى الحاجة الملحة لأن يكون موضوع اهتمام وإعجاب الآخرين،
التعبير عن مشاعره بشكل مسرحي، درامي، مبالغ فيه. وبالتالي هنا عندما يصرخ فهو يصرخ بشكل مبالغ فيه، وحتى ربما الصراخ ديالو ما كيكونش مناسب حتى للموقف. عندما يضحك نفس الشيء، ضحكه كيكون بواحد الشكل اللي فيه واحد النوع من الإخراج المسرحي إلا بغينا نقولوا. فوالا. إذن أيضا من الأعراض التي يعاني منها اعتقاده بجاذبيته الجسدية والجنسية واللجوء إلى الاستعراض وإلى الإغواء. إذن هو الشخص اللي هو محب لأن يظهر كل ما هو جميل فيه في الجسد ديالو. هو شخص اللي كيكون شديد الأناقة، مفرط، ربما مفرط في إبراز كل ما هو جميل في جسده، وكيلجأ في غالب الأحيان إلى الإغواء بغرض الوصول إلى أهدافه. أيضا من مظاهر هذه الشخصية الاهتمام المفرط بالشكل والمظهر الخارجي، وهو شخص كثير الكلام. عندما يكون هذا الشخص في تفاعل اجتماعي معين، في واحد المناسبة اجتماعية، كيبغي يكون أنه هو يكون محط اهتمام الآخرين، وبالتالي هو الذي يستحوذ على الكلام، هو اللي كيتكلم بواحد الشكل كثير جدا. يتصرف بتهور وباندفاع، ولكن التهور ديال الشخصية الهستيرية يختلف عن تهور الشخصية السيكوباتية. إذن التهور ديال الشخصية الهستيرية كيكون مدروس وبمقدار. بالنسبة للشخصية الوسواسية القهرية في سلايد 20، من أعراضها أنها سجينة لسلوكاتها، وغادي نشرحهم من بعد لماذا هي سجينة لسلوكاتها. تتقيد بتفاصيل الأمور وبمعايير الكمال بشكل متطرف، وأسطر على كلمة متطرف، بمعنى هي شخصية تحب التدقيق في التفاصيل، وهي شخصية تسعى إلى تحقيق الكمال. كل الأشياء التي تقوم بها في نهاية المطاف كتعتبرها أشياء غير ناقصة، غير تامة، وكتعاود تعاودها من جديد. إذن هي تسعى دائما إلى تحقيق الكمال. تهتم هذه الشخصية الوسواسية القهرية تهتم بشكل متطرف بالنظام وبالدقة والتحكم، لكن كما سنرى هناك بعض الأعراض الأخرى والمظاهر الأخرى اللي كتعيش في واحد الفوضى عارمة عكس هاد العرض. أيضا تلتزم بشكل مبالغ فيه جدا بالأوامر والقواعد ومتطلبات العمل، بمعنى هاد الشخصية ملي كتكون كتشتغل في واحد المنصب معين، كتتزاول واحد المهنة معينة، إذن تلتزم بشكل مبالغ فيه جدا بالأوامر، بمعنى الأوامر التي تعطى لها تطبقها بحذافيرها، ولكن في بعض الأحيان كتكون بدون مرونة، لأن كتجي واحد المواقف اللي خصنا نتعاملوا فيها بمرونة لكي نحل مشكل معين. لكن مثلا هذه الشخصية إذا كانت في المجال المهني ديالها صدفات مشكل معين، فهي غادي تحاول تحل داك المشكل بمراعاة الأوامر والقواعد. ما يمكنلاش تحل داك المشكل إلا كانت مثلا هذا المشكل كيتطلب الخروج عن القواعد أو الخروج عن الأوامر، فهي لن تستطيع ذلك، مما يجعلها مشغولة الفكر دائما بكيفية تنفيذ الأوامر والواجبات. لا تسمح لنفسها بالخطأ، وتلتزم الدقة التامة في كل تصرفاتها. هي فاقدة للمرونة في أمور أخلاقية أو فكرية أو ثقافية. كما قلت هذا دعما لما شرحته قبل قليل. ما المقصود به هي فاقدة للمرونة في أمور أخلاقية وفكرية وثقافية؟ بمعنى هي لا تسمح لنفسها بالخطأ فيما يتعلق بالأمور الأخلاقية أو بأفكار معينة أو بالقواعد التي تحددها ثقافة معينة. بمعنى هي غير مرنة. مثلا غادي نقولوا الكذب، غناخذوا على سبيل المثال الكذب. كنقولوا الكذب هو مسألة اللي هي سلبية، ينبغي ألا نكذب لأنه حرام، لأنه مجموعة الأشياء،
لكن في بعض الأحيان كنضطروا نكذبوا، كنكونوا في مواقف اللي كنكذبوا فيها، ربما حتى كيكون الغرض من هذا الكذب ديالنا فيه واحد النوع من الإيجابية، مثلًا إلا كنت قدام واحد الشخص بدلًا من أنني غادي نواجهه بواحد ال الحقيقة اللي قد تؤلمه تصدمه، يمكن لي ندير واحد الكذيبة صغيرة كيف ما نقولوا، وبالتالي هاد الشخصية الوسواسية القهرية لا تستطيع ذلك، لا تستطيع، هي ما عندهاش واحد النوع من المرونة في التصرف في مواقف اللي أخلاقية كتطلب مثلًا الخروج عن بعض الضوابط الأخلاقية والفكرية والثقافية. أيضًا هي شخصية لا تستطيع مشاركة الآخرين في المسؤولية وتعتمد على نفسها وتتحمل مسؤوليات كثيرة. لماذا؟ لأن حسب اعتقادها الآخر لن يقوم بالعمل بالدقة المطلوبة فقط، لأن كيفاش قلنا في النقاط الأولى، هي تتقيد بتفاصيل الأمور وهي تلتزم بشكل مبالغ فيه جدًا بالأوامر والقواعد. و وبالتالي هي كذلك لا تسمح لنفسها بالخطأ إلى غير ذلك. إذًا كل هذه الأشياء كتخلّيها ما عندهاش واحد الثقة في الآخر، وبالتالي elle ne peut pas déléguer des tâches، بالتالي ديك المهام اللي كتكون عندها سواء في البيت أو في المجتمع أو في العمل، ما يمكنلاش أنها تقاسم مع شخص آخر، مع طرف آخر المهمة ديالها في العمل أو في البيت إلى غير ذلك، لأنها حسب اعتقادها هذا الشخص غير مؤهل وغير قادر على القيام بتلك المهمة بالدقة المطلوبة. فوالا. هي شخصية لا تقتنع دائما بما تنجزه، إذا رغم كل هذه الأشياء ورغم كل المجهودات اللي كتقوم بها، في نهاية المطاف كما قلت كتقول لك على أنه ماشي هكذا تيخص يكون العمل وكتعاود من جديد. فوالا. هي مخلصة وشديدة الحب للعمل ويكون ذلك على حساب راحتها وعلاقاتها. هي شخصية اللي شوية فيها واحد النوع من التعقيد هاد الشخصية. إلا مشينا لسلايد 21 غادي نحاولوا نقراو هاد السلايد ونفهموا التسمية ديال الشخصية الوسواسية القهرية، la personnalité obsessionnelle compulsive. دونك عندنا في الخانة الأولى pensée et image intrusif، تليها traitement de l'information menace، sentiment de détresse، rituels mentaux ou comportementaux، diminution à court terme de l'anxiété. إذن تعكس هذه الخطط تعكس هذه الخطط المعاناة النفسية للشخصية الوسواسية القهرية، وتعكس الحلقة المفرغة التي تدور فيها هذه الشخصية. تبدأ الحلقة بأفكار غريبة، des pensées et des images intrusives. إذا تبدأ الحلقة بأفكار غريبة تقتحم الانتروزيف، تقتحم فكر الفرد وتتسلط عليه، وهذه الأفكار هي ما نسميه وسواس أو وساوس. وهذه الأفكار لا يستطيع الفرد التحكم فيها وإبعادها عن تفكيره. مثلا الشخص المصاب بوسواس النظافة تتسلط عليه الفكرة التالية: كل الأشياء الموجودة حوله ملوثة، وإذا لمس هذه الأشياء تتلوث يده وجسده ويصاب بالمرض. إذا كل ما يحيط به يشكل تهديدا لسلامته. Donc il y a un traitement de l'information، هناك معالجة للمعلومة، وهذه المعالجة تفضي إلى أن هناك تهديد، une menace. Donc كل الأشياء الملوثة تشكل تهديدا لسلامته لصحته. هذه الأفكار تشعره بالضيق والتوتر الشديد، ولكي يحد من هذا التوتر يقوم بطقوس وهي عبارة عن أفعال قهرية. C'est donc le traitement de l'information qui représente une menace, qui عطينا un sentiment de détresse، qui عطينا واحد النوع من التوتر الشديد، et هذا le sentiment de détresse يؤدي إلى des rituels mentaux ou comportementaux.
هو اللي غادي نشوفو الآن. إذن هذه الأفكار تشعره بالضيق والتوتر، ولكي يحُد من هذا التوتر يقوم بطقوس des rituels بطقوس، وهي عبارة عن أفعال قهرية قد تكون مثلًا غسل اليدين عشرات المرات كلما لامس شيئًا، أو يقوم هذا كيتسمى un rituel comportemental، أو يقوم بعد 1 2 3 4 قبل فتح الصنبور لغسل يديه، هذا كيتسمى un rituel mental. دونك في الذهن ديالي كنحسب خصني بالضرورة كل ما بغيت نغسل يدي خصني نحسب 1 2 3 4 عاد نفتح الصنبور نغسل يدي، عاود فاش غادي نجي نغسلها مرة تانية 1 2 3 4 هكذا. دونك هنا كيطبق واحد لو rituel mental et un rituel comportemental. إذن لماذا تعد هذه الأفعال قهرية؟ لماذا نسميها بالأفعال القهرية؟ لأن الفرد غير قادر تمامًا على التحكم فيها وتوقيفها، فهي تقهره بالمفهوم ديال القهر، تقهره لأنه غير قادر تمامًا على التحكم فيها وتوقيفها رغم إدراكه أنها غير منطقية. هو يدرك، هو واعي تمامًا بأن كون أنه يعد من 1 حتى ل4 وعاد يغسل يديه هذا فعل لا معنى له، ما عندوش شي معنى، ما عندوش شي تأثير وما عندوش شي ضرر، لكن رغم ذلك هو غير قادر تمامًا على التحكم في مثل هذا الفعل. عندما يقوم بهذه الأفعال تنخفض حدة التوتر، donc il y a une diminution à court terme de l'anxiété. إذن تنخفض حدة التوتر بشكل نسبي ومؤقت إلى أن تتسلط عليه الفكرة مرة ثانية ويعاود الفعل القهري إلى ما لا نهاية. معايا؟ donc c'est un cercle vicieux. إذن اللوحة الموالية le trouble obsessionnel compulsif donc se compose de 2 parties. إلا بغينا نقولو كينقسم لقسمين. les obsessions هما الأفكار اللي كتسلط على الفرد. et la compulsion ولا les compulsions هما الأفعال القهرية. إذن لدينا جزء خاص بالأفكار وجزء خاص بالأفعال. إذن الأفكار تتسلط على الذهن ونقوم بأفعال لكي نخفض من حدة التوتر الناتج عن تلك الأفكار. بالنسبة للأفكار التي تتسلط على ذهن المريض هناك عدة أنواع من الأفكار. كيمكن نوجدو مجموعة من الأفكار اللي كتسلط على نفس الشخص عنده مجموعة من الأفكار، يمكن نلقاو على أن كل نوع من الأفكار كتكون عند مريض. إذا غنعطيو بعض الأمثلة. donc les thèmes d'obsession les plus rencontrés c'est la peur de la contamination, de la saleté et de la maladie. هي المثال اللي قدمنا قبل قليل، الخوف من الإصابة بالعدوى، الخوف من الأوساخ ومن الإصابة بالمرض. أيضًا من بين الأفكار المتسلطة c'est la préoccupation excessive pour l'organisation et la symétrie. هذا نوع آخر كيدخل في سياق الوسواس القهري، كنوجدوه عند بعض الأشخاص اللي كتكون عندهم واحد الرغبة كبيرة جدًا، ماشي الرغبة حتى الأفكار كتسلط عليهم على أنهم يرتبوا كل الأشياء المحيطة بهم بواحد الدقة متناهية. إذن كلنا نحب النظام والتنظيم في البيت ديالنا، في الأماكن العمل ديالنا إلى غير ذلك، لكن بالنسبة لهاد الأشخاص كيكون هناك تنظيم مفرط. C'est une préoccupation excessive pour l'organisation et la symétrie. ما المقصود بلا symétrie؟ بمعنى أنني تيخصني نوضع الأشياء، غادي نوريكم الصورة اللي غادي تجي ما قبل هاد الصورة اللي جاية الآن. إذن هم أشخاص اللي يرتبوا مثلًا الرفوف بواحد الدقة، بواحد لا symétrie، خص يكون الأشياء موضوعة بدقة لدرجة أن ما يمكنلاش تجاوز واحد الخط معين، أو ما يمكنلاش تجاوز واحد المكان معين إلى غير ذلك. أيضًا من بين les obsessions بين الأفكار المتسلطة كنلقاو la peur de faire mal aux autres à cause d'une inattention. كاين بعض الأشخاص اللي عندهم
خوف شديد جدًا من أنهم يسيئوا للآخرين فقط ب يقوموا بشي سلوك معيّن عن طريق الخطأ، عن طريق السهو، وهذا السلوك يأذي الآخر وخاصةً المقربين. Il y a aussi la peur d'être responsable d'un événement terrible. كاين بعض الأشخاص اللي كيقول لك مثلًا إلا ما قمتش بهذا السلوك واحد السلوك معيّن أو ما قمتش بواحد le rituel mental في الذهن ديالي، كيمكن توقع شي كارثة طبيعية، كيمكن يوقع زلزال، كيمكن يجي فيضان، يمكن يوقع حريق إلى غير ذلك. Peur de jeter un objet dont on pourrait avoir besoin. فوالا هادو بعض الأشخاص اللي كنلاحظ عندهم هُما اللي غادي نعرضوهم في الصورة الموالية، بعض الأشخاص كيكون عندهم هاد الخوف الشديد من أنهم كل الأشياء مثلًا اللي كيقتنيوها من أبسط الأشياء مثلًا اقتنى جريدة، غادي يقرا داك الجريدة ولكن ما غاديش تكون عنده القدرة على أنه يرميها من بعد واحد الأسبوع أو أسبوعين أو حتى شهر أو شهرين، ف يقول على أنه إلا رميتها غادي نقدر نحتاجها. وبالتالي كتلقاوهم أشخاص اللي كيجمعوا كل الأشياء اللي كتكون عندهم، فغادي نشوفوا الصورة الموالية كتعبّر على هذا النوع من الاضطراب. إذًا هذه هي أهم الأفكار المتسلطة على الذهن، الأفكار الوسواسية، أهم الوساوس اللي كنلقاوها متسلطة على ذهن المريض. بالنسبة للأفعال القهرية les compulsions qui soulagent les obsessions sont les suivants. Donc, pour soulager l'anxiété liée à ces obsessions, la personne va adopter des comportements compulsifs et rituels de façon répétée, répétée, répétée. Donc, pendant cela, il ne fait qu'aggraver et renforcer le problème. Donc, parmi les compulsions, من بين هاد الأفعال القهرية نجد le fait de vérifier, toucher, compter, placer ou ordonner. دونك فيريفيي مثلًا كنمشي نشد الباب عاود خصني مرة أخرى نمشي نتأكد بأن داك الباب مشدود، عاوتاني في نفس الثانية غادي نمشي عاوتاني نبقى نحلو ونشدو باش نتأكد على أنه مشدود. لو fait de toucher أيضًا هذا فعل قهري، مثلًا تيخصني نلمس 3 د المرات الطاولة أو نلمس 3 د المرات الجبين ديالي أو نلمس 3 د المرات الكتف ديالي. باش يمكن لي نخفف من داك الضغط ديال الفكرة اللي كتسلط عليا. أيضًا compter كيف عطينا المثال قبل قليل، كيمكننا نحسبوا، يمكن لي نحسب تكون عندي الرغبة أنني نحسب 4 د المرات، كيف يمكن تكون عندي الفعل القهري باش يمكن لي نخفف من الحدة ديال التوتر خصني نحسب 40 مرة، ممكن أيضًا. أيضًا se laver nettoyer donc se laver bien sûr عندها علاقة بالنظافة ديال الجسم ديال الإنسان، nettoyer هي نظافة المحيط ديالو. إذًا بعض الأشخاص أو بعض غالبًا كنوجدوها عند السيدات كنلقاو عندها واحد الهاجس على أنها تنظف البيت ديالها بواحد الشكل غريب جدًا بشكل مرضي، بمعنى كيمكن لها تنوض تنظف البيت ديالها وتمسح الغبرة إلى غير ذلك، ولكن بمجرد ما كتنتهي عملية النظافة عاود كتبدا عملية أخرى، كتقوم بنفس العملية كتكرر طيلة اليوم مرارًا وتكرارًا. أيضًا من بين الأفعال القهرية كنلقاو الفعل ديال تجميع وتراكم donc accumuler les objets inutiles. Demander d'être rassuré de façon répétitive هذه كنلاحظوا كذلك عند هاد الأشخاص، مثلًا غادي نكون كنشد الباب خصني نسقسي شي واحد معايا كنقول له ياك كنشد الباب، ياك الباب غنشدو، ياك الباب مشدود، إذًا هو في حاجة دائمة لأن يتأكد وأن يؤكد له طرف آخر، غالبًا الشخص اللي كيكون معاه في البيت، يؤكد له الفعل الذي يقوم به. دونك exécuter des rituels mentaux اللي هي كيف قلت إما العد إما القيام بواحد le rituel mental واحد الطقس ذهني. S'éloigner de toute source de contamination أيضًا هادو أشخاص اللي كنلقاهم دائمًا كيعيشوا كيهربوا فوالا دونك الهرب من كل الأشياء التي قد تخلق أو ترفع من حدة التوتر لديهم. إذا الصورة في اللوحة 23 كتلاحظوا معايا هادو أشخاص مصابين بالنوع ديال الاضطراب اللي قلنا la peur de jeter un objet كيؤدي إلى الفعل ديال l'accumulation. donc accumulation لاحظوا معايا
الفضاء اللي كيعيشوا فيه. إذن عبارة عن فوضى عارمة، وكل هاد الأشياء هي ليست بأشياء مهمة بتاتا، هي كلها أشياء اللي يمكننا نتخلصوا منها، ولكن هما ما عندهمش القدرة على أنهم يتخلصوا من هاد الأشياء. الصورة الموالية في الديابو 24 هاد الشخصية هادي أو هاد الاضطراب هو عكس تماما الاضطراب الآخر. إذا فاش تكلمنا من قبيلة على لا سيمتري فوالا، إذا كنرتبوا الأشياء ديالنا كنرتبوا الفضاء ديالنا بهاد الدقة المتناهية حسب اللون حسب الحجم حسب سي بو مي سي دو لا باثولوجي. إذا قدمنا الآن بعض الأعراض ديال الشخصية ديال اضطرابات الشخصية عفوا، والملاحظ إذا غادي تلاحظوا على أن كل واحد فينا إلا غادي يلقى نفسه في واحد الجانب من الاضطراب، كتقول ربما أنا عندي هذا الاضطراب لأنني كنحس بهذه الأعراض أو كنلاحظ بأن عندي هذه الأعراض، لا، إذا كل واحد منا حامل لبعض هذه الأعراض، لكن هذه الأعراض لا يمكن أن تصبح اضطرابات نفسية إلا إذا تحققت الشروط التالية. ما هي هذه الشروط؟ أولا ظهور على الأقل 4 أعراض، من 4 إلى 6 أعراض على الأقل لدى الشخص. كيف قلت لكم قبل قليل الدليل التشخيصي ل DSM-5 يحدد كل اضطراب، يصنف الاضطرابات ويحدد الأعراض ديال كل اضطراب. إذا غادي نرجعوا ل DSM-5، طبعا أنا ماشي حنا اللي كنرجعوا إنما الطبيب المعالج أو الأخصائي هو الذي يرجع إلى هذا الدليل ويحدد على الأقل من بين 4 إلى 6 أعراض على الأقل لدى الشخص. كذلك من بين الشروط اللي كتخلينا نشخصوا الاضطراب عند الشخص هو أنه يجب أن تظهر هذه الأعراض بشكل متكرر وفي فترات متلاحقة، ويجب أن يمتد ظهور الأعراض في الزمن، بمعنى على الأقل 6 أشهر. عندما تمتد هذه الأعراض مدة 6 أشهر يمكننا نتحدث في هذه الحالة على الاضطراب. وتصبح هذا الشرط الأخير مهم جدا، وتصبح هذه الأعراض حاجزا يعيق الفرد في نشاطه وفي توافقه الذاتي والاجتماعي. لاحظتوا معايا؟ إذا طبعا إلا خدينا غير هذا النموذج الأخير اللي هو الشخصية الوسواسية القهرية، إذا يمكن لكم تصوروا معايا ناخذ غير نموذج مثلا ديال النظافة أو هذا النموذج مثلا اللي في الصورة الأولى، غتلاحظوا معايا على أن هذا الشخص عندهم هاد الاضطرابات، عندهم الأعراض اللي كتراوح ما بين 4 إلى 6 أعراض. هذه الأعراض تظهر بشكل متكرر في فترات ملاحقة وتمتد في الزمن مدة 6 أشهر، لأن ما يمكنش نراكموا داك الفضاء اللي عايشين فيه، ما يمكنش يكون فيه داك التراكم الكبير في مدة قصيرة، وبالتالي ضروري من أن هذه الأعراض ستشكل عائقًا بالنسبة للفرد في مزاولة حياته ونشاطه الاجتماعي. أيضًا من بين الاضطرابات المتواجدة بكثرة في محيطنا الاجتماعي هو اضطراب الرهاب لا فوبي. ماذا نقصد بالرهاب؟ الرهاب هو نوع من القلق المرضي العصابي، هو نوع من الخوف ولكن خوف شديد، هو خوف شديد من موضوع لا يشكل بالضرورة خطورة على الفرد. هذا الخوف يجهل الفرد مصدره ولا يعرف أسبابه ولا يعرف كيفية التخلص منه. سلايد 27 distinction entre peur et phobie. عندما نقول على أن الرهاب هو خوف شديد قد يعتقد البعض على أنه مجرد خوف، لكن لا، الرهاب هو مرض. إذا لكي نميز بين الرهاب وبين الخوف نعتمد الجدول التالي. Donc la peur normale et la peur phobique. بالنسبة للخوف العادي la peur normale على مستوى الانفعالات les émotions كيكونوا فيها انفعالات طبيعية. انفعال الخوف هو انفعال عادي طبيعي بالنسبة للإنسان، لكن انفعال الخوف الحالة المرضية في la peur phobique c'est une émotion pathologique، هو انفعال مرضي،
هو خوف مرضي، هو خوف شديد قوي جدًا. La peur normale, c'est une peur d'intensité limitée, souvent contrôlable. Par contre, la peur phobique, c'est une peur incontrôlable. الخوف العادي هو خوف محدود، هو خوف نستطيع التحكم فيه، وهو خوف يزول بمجرد زوال موضوع الخوف اللي هو كيشكل تهديد بالنسبة لنا. بينما في la peur phobique c'est une peur incontrôlable، هو خوف لا نتحكم فيه وخوف يستمر معنا طول الحياة. enfin إذا لم يبحث الشخص عن علاج. بالنسبة la peur normale aussi, c'est une peur qui est associée à des situations dangereuses. Par contre, la peur phobique, elle est associée parfois à des situations non dangereuses. إذا لاحظتوا معايا غير بالنسبة للصورتين، الصورة الأولى فيها كلب شرس أو شيء خطير كيشكل تهديد على السلامة ديالنا، دونك طبيعي أننا نشعروا بالخوف. بينما في لي بور فوبيك مثلًا غنقولوا على أن الشخص مثلًا كيخاف، عنده خوف شديد جدًا من أنه يصعد في مصعد في un ascenseur، فهذا خوف مرضي. voilà. في la peur normale, il y a un évitement. L'évitement est modéré. Par contre, la peur phobique, l'évitement est important. بمعنى في la peur normale, l'évitement ما المقصود بالévitement بمعنى كنحاولوا نتجنبوا كل المواقف اللي يمكن لها تشكل تهديد لسلامتنا ومسألة طبيعية. بينما في la peur phobique هاد التجنب كيكون مبالغ فيه، بمعنى كيمكن يكون الإنسان يوصل لمرحلة أنه يشد عليه في البيت ديالو ما يخرجش من البيت ديالو باش ما يتصادفش مع الموضوع اللي كيشكل له الخوف. voilà. في la peur normale, l'existence n'est pas organisée autour de la peur. Par contre, في la peur phobique, l'existence est organisée autour de la peur. ما المقصود بذلك؟ المقصود به أن الإنسان في حالة السواء كيعيش بشكل طبيعي. l'existence n'est pas organisée autour de la peur، c'est-à-dire كيعيش بواحد الشكل طبيعي، وإذا ما صادف في موقف معين واحد الموضوع اللي كيشكل له تهديد على سلامته، هنا كيشعر بالخوف، مسألة طبيعية وكيبحث على الحل آنذاك. بينما بالنسبة للشخص المصاب بالرهاب، toute son existence est organisée autour de la peur، بمعنى كل حياته سوف ينظمها ويرتبها و كيف قُلت سينظمها حسب موضوع الخوف. غادي نعطي المثال ديال سيدة مثلًا تخاف من ما يسمى بالعناكب، كتخاف من العناكب les araignées. إذًا هاد السيدة هادي البيت ديالها اللي كتعيش فيه غادي تهيئو بواحد الشكل اللي غتكون متأكدة فيه على أن ما يمكنش أنه العنكبوت أو الرتيلة كي كنسميوها تواجد عندها في قلب البيت، بمعنى غادي يمكن لها أنها تغلق كل النوافذ وتغلق كل الأبواب وتغلق كل الثقوب وتغلق كل الأشياء. بالتالي لاحظتوا معايا وأنها كذلك ما يمكنلهاش تمشي لأماكن خارج البيت اللي غتكون متأكدة على أنها يمكن تكون تواجد فيها هاد العنكبوت مثلًا، ما يمكنلهاش تدخل الأماكن اللي هي ربما مظلمة أو ما دخلهاش شي إنسان مدة طويلة اللي يمكن يكون فيها عنكبوت، ما يمكنلهاش تمشي للحدائق مثلًا، ما يمكنلهاش. إذا لاحظتوا معايا على أنها الوجود ديالها كلّه كيكون منظم ومرتب على حسب الموضوع ديال الخوف ديالها. هناك عدة أنواع من الرهاب، في سلايد 28 كنذكروا البعض منهم. هناك عدة أنواع من الرهاب نحدد بعض منها فيما يلي. هناك كما قلت رهاب العناكب، هناك رهاب الطائرة سميتو aérodromophobie، بمعنى الشخص كيكون عنده واحد الخوف شديد من السفر بالطائرة.
أيضًا هناك رهاب hématophobie بمعنى رهاب رهاب الدم، الخوف من الدم، وهنا المقصود به ماشي هو الصورة ربما كاريكاتورية، ولكن المقصود أن الشخص مثلًا بمجرد ما يجرح الأصبع ديالو ويشوف الدم قد يغمى عليه لهذه الدرجة مثلًا. هناك أيضًا ما يُعرف وهي كثيرة جدًا هذه الظاهرة بما يُعرف بلا phobie scolaire الرهاب المدرسي. شنو المقصود بالرهاب المدرسي؟ هو واحد النوع من الخوف الشديد اللي كينتاب الأطفال، كينتاب التلاميذ خصوصًا في المراحل الأولى من الدراسة ديالهم، في المرحلة الابتدائية وحتى في المرحلة الإعدادية والثانوية كذلك، هو خوف شديد كيجي لهاد الأطفال كيعانيو منه الأطفال و وكي الخوف كيؤدي إلى امتناع الطفل مطلقًا عن الذهاب إلى المدرسة، امتناعه الذهاب للمدرسة، وفي حالة ما تجبر أنه يمشي للمدرسة كتبدا كتظهر عنده مجموعة من الاضطرابات النفسية الجسدية، إذا على المستوى الجسدي كذلك حتى على المستوى النفسي، إذا مجموعة من الاضطرابات. أيضًا من أشهر أو من أكثر الرهبات المنتشرة ليست المشهورة، المنتشرة، ما يُعرف بالرهاب الاجتماعي la phobie sociale وهي كثيرة جدًا نجدها عند أشخاص كثر. إذًا الرهاب الاجتماعي هو خوف كبير يصيب الفرد في المواقف الاجتماعية، تظهر على المصاب الأعراض التالية: يحاول عدم إظهار توتره، وكلما حاول ذلك زاد توتره. طبعًا هنا في موقف اجتماعي ملي كيكون في إطار واحد التفاعل اجتماعي مع واحد المجموعة من الناس. الخوف هاد السبب ديال هاد الخوف ديال هاد الرهاب هو الخوف من أن يكون محط انتقاد أو استهزاء الآخر، وبالتالي شنو هو الحل؟ هو تجنب الآخر. هاد الأشخاص كتكون عندهم واحد الضعف كبير في الثقة في النفس، إذا ضعف الثقة في النفس إلى حد كبير. يعرف هذا الشخص أن خوفه الشديد لا مبرر له، ولكنه لا يستطيع التحكم فيه. وللتخلص من الخوف يلجأ إلى الانعزال وعدم المشاركة في المواقف الاجتماعية، وطبعًا هذا يؤثر بشكل كبير جدًا على العمل، على المدرسة وعلى المحيط. فوالا. وبالتالي هناك من يعتبر على أن la phobie scolaire هي نوع من أنواع الرهاب الاجتماعي. فوالا، لأن عندهم نفس الأسباب ونفس الأعراض. إذا ما قدمناه في هذا المحور هو عبارة عن إشارة لبعض الاضطرابات النفسية فقط. هناك اضطرابات كثيرة جدًا، اضطرابات أخرى محددة بشكل دقيق في الدليل التشخيصي ويمكن الاطلاع عليها، وأيضًا يمكن تصنيفها إلى نوعين. هناك ما يعرف بالاضطرابات العصابية les névroses، وهناك ما يعرف بالاضطرابات الذهانية les psychoses. إذا العصاب والذهان النيفروز psychose. بالنسبة للعصاب، العصاب أو الاضطرابات العصابية كتكون الأسباب ديالو النفسية. العصاب أسباب هاد الاضطرابات النفسية، بينما الذهان أسبابه في الغالب تكون عضوية. بالنسبة للاضطرابات اللي كتدخل في سياق العصاب مصدرها يكون اجتماعي، ملي كنتكلموا على la phobie sociale المصدر ديال هاد لافوبي هو مصدر اجتماعي، عندما نتكلم كذلك عن الوسواس القهري مصدره اجتماعي إلى غيره. بينما في الذهان تلعب فيه الوراثة دورًا هامًا. بالنسبة لاضطرابات العصاب دائمًا يصيب جانبًا من جوانب الشخصية، بينما في الذهان يؤثر على كل جوانب الشخصية. ماذا نقصد بذلك؟ الشخص العصبي مثلًا الشخص اللي عنده الرهاب اللي عنده الرهاب الاجتماعي مثلًا، هو شخص اللي كنلقاو عنده كيمكن له يعيش بشكل طبيعي طالما ما تعرضش للموضوع ديال القلق اللي كيشكل له القلق أو الخوف. لنأخذ مثلًا رهاب الحيوانات، اللي عنده رهاب الكلاب مثلًا، هاد الشخص هذا طالما ما كيكونش تصادف واحد الكلب فهو كيعيش بشكل طبيعي. إذًا على مستوى أفكاره يفكر بشكل سليم، انفعالاته تكون سليمة طالما لم يكن في مواجهة الموضوع ديال الخوف والقلق ديالو، وكذلك تصرفاته وسلوكه كيكون طبيعي. لاحظتوا معايا؟ إذًا يصيب جانبًا فقط من جوانب الشخصية هو الجانب الانفعالي. عندما
يو ي يت يلتقي أو يتفاعل مع موضوع الخوف، الانفعال ديالو كيكون حاد جدًا، الإحساس بالخوف ديالو كيكون حاد جدًا، بينما الدهاني كنلقاو عنده اضطراب على مستوى الأفكار، على مستوى الانفعالات، وعلى مستوى السلوكات، لاحظتوا معايا؟ وبالتالي هذا يصيب جانبًا من جوانب الشخصية، بينما في الدهان يؤثر على كل جوانب الشخصية. لغة العصابي كتكون لغة سليمة غير مضطربة، بينما لغة الدهاني كيكون فيها انحراف كبير جدًا، إذا اضطراب وانحراف في اللغة. العصابي واعي بمرضه، بينما الدهاني لا يدرك التغيرات من حوله وغير واعي بمرضه. العصابي يطلب العلاج، بينما الدهاني يقاوم العلاج ويرفضه. العصابي متصل بالواقع، والدهاني منفصل عن الواقع. ماذا نقصد بذلك؟ بمعنى كيف قلت قبل قليل، الشخص الذي يعاني من بعض الاضطرابات اللي كنصنفوها ضمن العصاب، هاد الاضطرابات هادي ما كتخليه مرتبط بالواقع، بمعنى هُما أشخاص اللي كيكون عندهم أسرة، كيكون عندهم عمل، كيتعاملوا في الواقع بشكل طبيعي، بينما بالنسبة للدخش عفوًا للشخص الدهاني، هو شخص منفصل عن الواقع، بالتالي غير قادر على تقييم هذا الواقع والتفاعل مع هذا الواقع، وغير قادر على تحمُّل المسؤولية ديالو كفرد في محيطه وفي الواقع. العصابي مُعرّض للمسؤولية القانونية، بمعنى عندما يرتكب جرمًا فهو مُعرّض للمساءلة القانونية، بينما الدهاني غير مُعرّض للمساءلة القانونية. لماذا؟ لأنه منفصل عن الواقع، ما عندوش القدرة على التقدير، بالتالي perte de contact avec la réalité. فوالا. إذًا هذه هي أهم النقاط التي تميز بين الاضطرابات العصبية واضطرابات الدهاني. إذًا في slide 31 الأخصائيون متدخلون في علاج الاضطرابات النفسية. غالبًا ما كيحدث لنا واحد اللبس، واحد التداخل في مجموعة من الأسماء ديال التخصصات، وبالتالي كنوظفوها بنفس المعنى، في حين أن هناك اختلاف بين هؤلاء الأخصائيون في فوالا. كنلقاو مثلًا خلط بين مهام الأخصائيين، كنلقاو واحد كنوظفوا مثلًا كلمة بسيكولوج عالم نفس، بنفس المفهوم ديال بسيكياتر الطبيب النفسي، بنفس المفهوم ديال المحلل النفسي psychanalyste، أو المعالج النفسي psychothérapeute، أو الأخصائي في الاستشارة النفسية psychologie du conseil. ما هو الفرق بين كل هؤلاء الأخصائيين؟ الفرق هو كالتالي: بالنسبة لعالم النفس البسيكولوج هو حاصل على دكتوراه في علم النفس، له تكوين في نظريات ومناهج علم النفس، يمارس المهام التالية بعد تخرجه: قد يمارس التدريس في مجال السيكولوجيا في الجامعات وفي المدارس العليا، أيضًا يقوم بالأبحاث العلمية في الجامعات داخل المختبرات، يعمل على تطبيق الاختبارات والروائز النفسية في المباريات التي تجرى بالمؤسسات لانتقاء الشخص المناسب لوظيفة معينة. أيضًا يمكن له يعمل كمستشار في مجال الحكومة والجيش ومجال التجارة والصناعة إلى غير ذلك. هنا عندما نتحدث عن بسيكولوج فهو فوالا هو عنده واحد التكوين معين، لكن التخصص في علم النفس الإكلينيكي كما سنرى فيما بعد يتطلب شهادة أخرى تثبت الكفاءة في المجال الإكلينيكي كما سنرى، ويعالج بأساليب مختلفة. بالنسبة للطبيب النفسي البسيكياتر، غالبًا ما كنوظفوا الطبيب النفسي وكيكون في إطار واحد التداخل مع المعالج النفسي، في الوقت اللي هناك اختلاف. الطبيب النفسي سي ان بسيكياتر، ألوغ تكوينه مختلف عن تكوين عالم النفس، فهو طبيب حاصل على شهادة الطب العام أولًا، ويتخصص في العلاج النفسي للأمراض العقلية من بعد ما يحصل على شهادة الطب. يعالج الطبيب النفسي يعالج الأسباب الفيزيولوجية للأمراض النفسية، ويلجأ في غالب الأحيان إلى الأدوية لمعالجة الأسباب الفيزيولوجية والنفسية للأمراض.
إذن هو يعالج بالأساس هذه الجوانب الفيزيولوجية. طبعا يعالج بالأدوية، لأنه كيف غادي نلاحظوا الاختلاف بينه وبين المعالج النفسي. المعالج النفسي لا يعالج بالأدوية، ليس لديه الحق في إعطاء دواء لمريض معين. لماذا؟ لأن ليس من اختصاصه، ليس طبيبا، يعالج بطريقة مختلفة. بالنسبة للمحلل النفسي لو بسيكاناليست هو متخصص في العلاج النفسي باعتماد أسلوب التحليل النفسي. يمكن للطبيب النفسي ان بسيكياتر أو المعالج النفسي ان بسيكوثيرابوت أن يصبح محللا نفسيا. إذن المحلل النفسي لو بسيكاناليست هو واحد النوع من العلاج النفسي نقدمه بأسلوب وبطريقة معينة، اللي هو أسلوب التحليل النفسي. لكي نكون متخصصين في هذا النوع من العلاج في التحليل النفسي في pour être psychanalyste، إذن ضرورة الحصول على تكوين يذيل بشهادة في مجال التحليل النفسي، بالإضافة إلى الشهادة الأصلية اللي هي الشهادة الخاصة بالعلاج النفسي. تخول له هذه الشهادة التكوين النظري والتطبيقي في الاتجاه التحليلي. بالنسبة للمعالج النفسي البسيكوثيرابوت هو أخصائي في علم النفس الإكلينيكي، تلقى تكوينا نظريا وتدريبا ميدانيا في مجال علم النفس المرضي الإكلينيكي. هو حاصل على شهادة الماستر أو الدكتوراه في مجال علم النفس الإكلينيكي، ويعالج الاضطرابات النفسية والنفسية الجسدية، ويواكب كذلك الحالات التي تعاني من المشاكل النفسية بسبب أزمات آنية، ولا يعالج فقط الأمراض النفسية والاضطرابات النفسية، بل حتى ويواكب الحالات السوية العادية ولكن اللي كتكون كتمر من أزمات آنية. يعالج باعتماد عدة أساليب وطرق علاجية تدرب عليها ميدانيا. بالنسبة للأخصائي في الاستشارة النفسية psychologue du conseil هو شخص حاصل على شهادة الإجازة في علم النفس بالإضافة لتكوين مدة 2 سنين. يركز على مشاكل الحياة اليومية. إذن هذا الأخصائي أخصائي في الاستشارة النفسية لا يتعامل مطلقا مع الأمراض النفسية وكل ما هو مرض نفسي. ملي كيجي عنده شي شخص وكيلاحظ على أنه فعلا يعاني من بعض الاضطرابات النفسية يوجهه إلى المعالج النفسي أو إلى الطبيب النفسي. ليس لديه الحق في القيام بجلسات العلاج مع هاد الأشخاص، لأن الدور ديالو يركز على مشاكل الحياة اليومية، مشاكل في التعليم مثلا. بعض التلاميذ عندهم صعوبات في التعليم، عندهم مشاكل في الاندماج داخل مثلا مؤسسة بسبب بسبب إما مشكل عائلي أو بسبب بعض الاضطرابات السلوكية إلى غير ذلك. إذن يركز على مشاكل الحياة اليومية بحال مشاكل في التعليم، مشاكل في اختيار المهنة، بعض المشاكل الأسرية. ليس من مهامه تشخيص أو علاج الاضطرابات السيكولوجية. يساعد الفرد على اكتساب أو تغيير المهارات الشخصية والاجتماعية واكتساب مهارات جديدة لحل المشكل. ويوجه الأسر التي لديها أطفال ذوي الاحتياجات الخاصة إلى المرافق. إذن يوجه هذه الأسر إلى المرافق التي تهتم وتعتني بهذه الفئات. إذا لاحظتوا معايا، إذن هو فقط موجه يعمل في إطار الاستشارة النفسية فقط. إذن يساعد بعض الأفراد على حل بعض المشاكل ديال الحياة اليومية ديالهم. فوالا. إذن للتوسع أكثر في هذا الاختصاص الأخير الأخصائي في الاستشارة النفسية، أقترح عليكم هذا المرجع Psychologie du conseil en orientation. فوالا. إذن أشكركم على حسن